هذا الدعاء إن شاء الله إذا قلته فإن الله سيأتي بالرزق إليك حتى ولو لم يكن عندك شيء. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم الفيديو هذا في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم اخياتي راح نشارككم الجزء الثاني من مشترياتي لداري الجديدة، بعد ما شاركتكم الجزء الاول وكانت بعض المشتريات اللي كنت محتاجتهم. بداو la vidéo، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. نتمنى تدعموني ب j'aime و partage ونبداو على بركة الله بعض المشتريات. شريت هذا خاص ب les sous-tasses، يعني انا هذا شريته spécial لاتاي، يعني كي نقدم اللاتاي ولا شريت له les sous-tasses تاعو باش نقدموه بهذا الشكل. صدقوا لي جا منظر بزاف شباب، خاصة ان المرة هذه خيرت ال thème يكون كامل في ال doré هكذا باش يمد شكل الشباب وفي نفس الوقت ضاوي. شريته ب10,000 و les sous-tasses هذوك شريت 6 ب25,000، يعني خاصين باللاتاي. شوفوا الشكل تاعهم، يعني بسم الله ما شاء الله، خاصة كي تحطوهم في صينية يبانوا روعة. وراح ان شاء الله راح نشارككم بعض التفاصيل في الفيديوهات القادمة. وهذا الخاص بال papier شريته ب35,000، كيف كيف نفسه doré، يعني يشبه له شوية لهذاك الاولاني، الشكل تاعو بزاف شباب. هنا راح نوري لكم بعض من الطباسه ولا هكذا les plats اللي شريتهم خاصة للديكور، يعني كي تقدموا هكذا حاجة شابه تقدموهم فيهم. شوفوا هما ماشي جايين بلاستيك هذاك الخفيف اللي يتكسر، جايين solides شوية وفي نفس الوقت شابين. وكيف كيف كامل كيما قلت لكم ال thème اللي خيرت المرة هذه خيرته في ال doré، يجي بزاف شباب ويجي بزاف هايل. هنايا هذا شريته ب10,000 ولا 15,000، يعني الثمن تاعو كل واحد كيفاه يبيعو. يجوا اليدين تاعو يمدوا لكم les vis وانتم تركبوهم. شوفوا الشكل تاعو بسم الله ما شاء الله يجي اكثر من رائع. وهنايا خياتي للامانة هاد الصوالح ما يتغسلوش بال lavette، لانه اذا تغسلتوهم مليح راح يتنحى لهم الصفر هذاك. عندي ال plat هذا شريته ب25,000، تقدروا تقدموا فيه حاجة حلوة ولا حاجة مالحة، يعني واش تحطوا فيه ينحط ويجي شباب. عندي الصغير كامل اللي يجي مستطيل كذلك شريته ب15,000، الشكل تاعو بزاف شباب. هنا خياتي عندي les sous-tasses هادو spécial للقهوة، فناجل تاع القهوة. شوفوا هادو شريتهم ب25,000، كاين مدورين كاين carré، يعني كاين بزاف les modèles. وهذا الست فناجل تاع قهوة شريتهم ب75,000. شوفوا ناس صدقوني كنت انا شفت واحد ال service بزاف عجبني، كان الثمن تاعو ب450. ايا انا حبيت نديت الفكرة ودرت هذا ال service هذا يجي بزاف شباب، يعني مازال غير نشيلو الطاس تاعو اللي ندير فيه القهوة، يعني الشكل تاعو يجي style تركي. خياتي حبيت برك نمد لكم فكرة، يعني مرات تلموا les sous-tasses وكيسان ولا فناجل تاع قهوة وديروا service شباب، يعني حاولوا فقط تنسقوا بيناتهم باش يجي الشكل تاعهم شباب، يعني تخيروا الالوان اللي يكونوا متناسقين هكذا وتشكلوا ال service à café يكون بزاف شباب. شوفوا هنا الشكل تاعهم يجي هايل خياتي. انا يعني صدقوني خاصة الزوج بزاف عجبو، يجي شكلهم شباب خاصة كي تقدمي فيهم القهوة يجي بزاف رائع. كما قلت لكم هنايا شريتهم هادو كاين اللي يبيعهم 25 كاين اللي يبيعهم 30، يعني قلت لكم كاين بزاف اشكال، كاين carré كاين مدور، وانا عجبتني الشكل هذا يعني ما شاء الله. وانا خياتي عندي هذا تاع papier rouleau، هذا شريته ب35,000. كذلك حبيت تنسيق الالوان ولا ال thème تاع المطبخ تاعي المرة هذه في ال doré كيما كنت شاركت معكم في الفيديو السابق. وهذا كاين انواع وكاين اشكال، انا حبيت هذا ال simple هذا كيما قلت لكم الثمن تاعو 35,000. عندي السكريه هذه شريتها ل service تاع اللاتاي، شريتها ب35,000 كذلك في ال doré هكذا باش يكون تناسق في الالوان. يعني هنا خياتي حبيت نمد لكم فكرة، كي تجوا تحطوا طابله بين قهوة service تاع القهوة و service تاع اللاتاي يكونوا كامل واحد ال thème، يعني كامل واحد اللون. شوفوا هنايا شوفوا كيفاش يجوا الشابين، اللون الذهبي يجي بزاف رائع. وعندي البخاخه هذه ولا اللي ترش الزيت، هذه شريتها ب25,000. هذه شريتها خصيصا كي ديروا حاجة في الطاجين ولا في المقله، وانا شريتها spécial ال air fryer يعني للمقلاة الهوائية. عندي المقلاة هذه شريتها 165,000، يعني صدقوني رائعة. يعني راح اكيد راح نعاود نولي نفس المحل وراح نشري la série، لانه ما تلصق ما تنحرق، يعني تبقى ما شاء الله. عندي ال moule هذا شريته خصيصا للتحليات ب65,000، الثمن تاعو جد معقول. انا ساومته واحد الحانوت لقيته الثمن تاعو غالي، لكن الثمن هذا تاعو معقول وبزاف هايل. عندي الملاعق هذو الخاصين كذلك بال service، هذو شريتهم ب45,000، يجوا تقدموا بهم بقهوة حليب ولا تقدموا بهم التحليات، يا تقدموا بهم حتى اتاي، يعني تقدروا تقدموا بهم بزاف تقديمات. عندي هنايا torchon هذه تاع microfibre شريتها ب35,000، هذه شريتها خاصة لل potager، وهذه شريتها خاصة للزجاج شريتها ب15,000. وعندي هذا ال frottoir الصغير شريته خصيصا للتواقي ولا حتى تقدروا لل potager، شريته ب10,000. عندك الطرشونات هذو شريت 5 ب15,000، هذو يجوا خشن شوية ويشربوا بزاف الماء، خاصة اللي كي تحطوهم قدام la plonge. هنا خياتي الطابلية هذه شريتها ب35,000، هذه هايلة ما تدخل الماء ما والو، وصدقوني حتى كي تكملوا شغلكم تفوتوا عليها هكذا بشيفونات تتنمسح عادي. عندك طراشن هذو شريت 6 ويجوا كبار ما شاء الله، كاش نهار ندير لكم فيهم المطلوع وتشوفوا الحبيبة كيفاش تجي كبيرة ما شاء الله. 6 ب45,000. انا شريت هنا la série في الكبيرة وشريت la série في الصغيرة، يعني خيرت نفس اللون ونفس يعني ال dessin، يعني ما حبيتش نغير بيناتهم. وهذو هم ليك الصغار تاعها شريتهم ب25,000، يجوا خشان ما شاء الله، يعني تخبوهم لضيوفكم ولا يعني دائما كيما طرشن هذو تاع المطبخ يبانوا وحدهم وتاع الضيوف يبانوا وحدهم. خياتي هذا شريته للسنيوه، شريت الكبير كامل شريته ب45,000، يعني كي تكون عندي سنيوه كبيرة نحطه في سنيوه كبيرة، وكي يكون عندي سنيوه صغيرة راح نطويها على زوج، يعني الشكل تاعو بزاف شباب وكذلك في ال doré. اخياتي وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم بعض من مشترياتي، يعني كل ما نشري حاجة راح نشارككم وتدوا فكرة وتدوا حتى الثمن تاعها. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، مشاهدة ممتعة، نتمنى تدعمي ب j'aime و partage، ربي يفرحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.